السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي قناة ماكلة وفراجة، غبورة هادي غبرت على القناة ياك. ان شاء الله تكونوا بالف خير وغيسمحوا ليا شوية بنادم كيفقد الشغف في شي حاجة هكا، كتجي واحد يعني دوام الحال من المحال كما تنقولوا، ولكن ان شاء الله نرجع لكم من جديد. غنشارك معكم واحد الوصفة زوينة بزاف، انا وليت مدمنه عليها. فطائر بلا دقيق بلا فرص بلا والو، عرفتي غير بالبطاطا كتصاوبوا منهم. ممكن ديروا منهم كيش، ممكن ديروا منهم ميني بيتزا، ممكن تخليهم غير هكاك بطاطا مع الفخوماج وتقدموهم. عرفتي صراحة كيجيو رائعين بزاف. ال recette سهلة سهلة الصراحة، ما صورتش كلشي لانه كنت مترددة واش نصور ولا لا. المهم في البداية غناخذوا تقريبا 3 ديال البطاطات كبارين في الحجم، قطعتهم هكا مكعبات ودرتهم يتسلقوا واحد 10 دقائق هكا في البوطه ولا في cocotte-minute غير يطيبوا. من بعد ما كيتسلقوا كنطحنهم، كنزيد لهم جوج صفر بيضات، كنزيد عليهم كذلك واحد المعلقة ديال crème fraîche، كنزيد شوية ديال الفرماج مليحة وبزيره ومعلقة ديال الزبدة. ايوا كن mélanger داكشي مزيان، كنطحنو مزيان وكنديرهم في واحد الجيب حلواني ولا شي بلاستيك هكا، وتقبوا ديك البلاستيك وبداو ديروا بحال في الطاوه، بحال غادي كدو الكريصات، بحال غتصايبوا الكرص هكا، ديروا كرات هكا، خرجوا كرات هكا وقادوهم بيديكم مزيان. حاولوا تخليو لهم واحد الحفيره في الوسط باش كتعمروهم. دخلوهم للفران يطيبوا، شعلوا عليهم غير من التحت حتى يشدوا راسهم، خرجوهم عمروهم باش ما بغيتو. انا هنا شي وحدين عمرتهم بال thon وبال fromage، شي وحدين عمرتهم بالكفته هكا مشحره مع بصيله وتويمه وشوية ديال التبزيره. وصراحة انا كيعجبوا الصغار والكبار، الوليدات الصغار lunch box، الناس ديال الخدمة يديو معاهم، ما كيخسروا ما والو، تيجيو بنان، ممكن عاود يسخنوا ما يطرى لهم والو، هشاش رطبين ما تشبعوش منهم، وكتاكلوا شي حاجة صحية وشي حاجة بعيد على ال force وبعيد على الدقيق. فصراحة خاصكم ضروري تجربوهم، جربوهم بالحجم الكبير بالحجم الصغير، كي قلت لكم ديروا منهم كيش، ديروا منهم بيتزات، ديرهم بحال الحريشات. عرفتي صراحة شي حاجة اللي واعرة بزاف بزاف، وكما قلت لكم كتعجب كلشي. هما هنا كتشوفوا كاينين تاع الكفتة، كاينين ديال ال thon، فما شاء الله عجبوا الدار بزاف، وكاع اللي داقهم تيعجبوه، و surtout الناس اللي كيخدموا على برا ولا اللي كيقراو، فتتجيو معاكم ما كيخسروا ما والو، كيبقاو معاكم la journée كاملة وتيشبعوا صراحة. وحيده كتاكليها كتشبعك، كتخلي لك l'énergie النهار كامل، زعما شبعانه، ماشي شي حاجة اللي كتاكلي شي حاجة غير صحية ودغيا تعاود يجيك الجوع مرة اخرى. فان شاء الله تكون عجبتكم la recette، وباذن الله تعالى نعاود نجربها معكم، نديرها في حجم كبير ونعاود ن partager ها معكم بالتفاصيل ديالها. نتمنى تكونوا على خير ولطف منكم، ما تنساوش ديروا لي like، ديروا لي شي commentaire زوين، حفزوني شوية باش نعاود نحط في القناة. كذلك الا ما كنتوش مشتركين في القناة فلطفا منكم انكم تشتركوا فيها وفعلوا الجرس، ومن هنا لتما نتلاقاو ان شاء الله باذن الله مع الف سلامه. تحياتي.